يالاه الي ما عندها زهر وكالسه كتقلب على راجل. طلعي اختي، طلعي، طلع اخويا. منين اختي؟ فاش خدامه؟ شحال عندك من عام؟ سي الفقيه، انا من تلت سيدي بالنور، خدمة كوافوره 29 عام، الميكا ما كيناش، وبغيت سيد الرجال. تبارك الله. وانت؟ سميتي نوفل، 40 عام، من جديدة، ميكانيك. الفقيه شنو شرط ديال هاد زين؟ ويلي الفقيه، وه هذا كاع ما عجبني حالته. بغيت شي واحد زوين عنده فلوس. ايوا ما عندي ما ندير ليك. طلع اخويا. منين؟ فاش خدام؟ شحال عندك من عام؟ يا هلا يا هلا، كيف حالكم؟ كويسين؟ حبيبتي كيف حالك؟ ناري، هذا هو اللي بغيت وغادا نسخف الفقيه. هذا باين فيه ولد الناس مسكين بلا ما تسولو. بغيت خوتي يوقفوا معايا. واحد ولد الحرام ضحك عليا وكان كيخرع عليا في فومي.